نشوف الحالة دي مع بعضينا. 26 years old woman gravida 2 para 1 at 28 weeks gestation comes to the physician for a prenatal visit. واحد عندها 26 سنة وجاية ايه لبرينيتال فيزيت في الأسبوع ال 28. She feels well عامة. Pregnancy and delivery of her first child were uncomplicated. يعني جميل، كله ماشي تمام. Her temperature 37.2 سنتيجراد and blood pressure 163 على ايه 105. اوكي، دي مهمة قوي ايه نقف هنا. Her blood pressure 10 weeks ago was 128 على 84، يعني بقت بداية hypertension ايه واضحة. At her last visit 2 weeks ago her blood pressure was 142 على 92. يعني احنا هنا بنتكلم عن حالة progressing بعد ما كانت من 10 weeks ago 128 على 84 بقت 142 على 92 بقت 163 اهي على 105. الله، دي بتزيد progressive. يعني مهم قوي التوقيت هنا. Pelvic examination shows a uterus consistent in size with 28 week gestation. جميل، يعني ما فيش intrauterine growth retardation، مش مأثر لسه. الهايبرتنشن لسه ما اثرش على الجنين. A complete blood count and serum concentrations of electrolytes creatinine and hepatic transaminase are within the reference range. جميل، يعني احنا straight forward كده we are dealing with a case of hypertension حصل اثناء البريجنسي. Urine analysis is within normal limits. Which of the following is the most appropriate next step in management؟ دي حالة hypertension واضحة، كان المقياس كذا، زاد بعدها بشويه وزاد تاني ووصل لليفل ان احنا لو سيبناه في بقيه البريجننسي في هازاردز. هل هي حاله بري اكلامس عشان ندي مغنيسيوم سلفيت الراجل؟ ما قالناش لا في ايديما ولا نمنس سنسيشنز في الهاند ولا اي فيتشر من حاجات الايه البري اكلامسيا. كومبليت بلاد تيست هيعمل لي ايه في حاله هايبرتنشن لازم اعالجها عشان احمي السيد؟ مفيش اي سيمتوم ولا كومبلين ولا اي حاجه ابنورمال، كله سليم. لو دوز اسبرين هيعمل لي ايه في هايبرتنشن؟ طبعا الفا ميثايل دوبا ثيرابي هو ده يعني من اهم الادويه الحقيقه في الانتي هايبرتنسيف دراجز في اثناء البريجننسي، هو استخدام يعني الالفا ميثايل دوبا، لانه يعني ما بيعملش تيراتوجينيسيتي، ونقدر نقول ريلاتيفلي امن او سيف بالنسبه ايه لحاجات اخرى. فهنا hypertension in pregnancy is defined as a blood pressure of 140 على 90 او اكتر. دي كانت 162 على 105، يعني احنا بنتكلم على serious hypertension. الميثايل دوبا is the medicine of choice في معظم الحالات for treating high blood pressure اثناء الحمل. الالدوميت الفا ميثايل دوبا اهو ستراكشر بتاعه، ده افضل حاجه للهايبرتنشن اثناء البريجننسي. اللي هو مين؟ الالفا ميثايل دوبا. اتشخصت الحاله هايبرتنشن حاصل مع بريجننسي، مفيش اكلامسيا مفيش بري اكلامسيا، فمش محتاجين مغنيسيوم سلفيت، وقررنا نعالج الهايبرتنشن ببساطه، ما عندهاش حاجه تانية ابنورمال هي، فعالجناه بالفا ميثايل اي دوبا زي ايه ما شفنا كده اهوت. هنا سؤال تاني. 24-year-old patient came to the outpatient with 6-week history of fever, blood diarrhea and weight loss. يعني عيان جاي عنده 24 ساعة الاوت بيشنت كلينيك، بقاله 6 اسابيع في فيفر بلاد دايريا وويت لوس كده. يعني الكومباينيشن ده في السن ده يخليني لازم افكر مع دايريا وبلاد دايريا كمان وويت لوس، افكر في حاجة من الانفلاماتوري باول ديزيز. On examination he is clinically anemic and has aphthous ulcer of the mouth. دي تمشي مع كرونز بقى كمان، مش يعني يوم ما الاقي افثس ulcers دي وانيميك كمان. انتوا عارفين الكرونز ديزيز بيضرب التيرمينال اليم، يقلل بي 12 ابسوربشن ويأثر على الجي اي تي في كذا حته، ممكن يعمل نيوتريشنال ديفيشنسيز اخرى. وفي مايل تندرنس في الابدومن، ده ماشي مع كرونز بصراحه، لان في ترانس ميورال انفلاميشن في الكرونز ديزيز ممكن يعمل لي الابدومينال تندرنس دي. سيجمويدوسكوبي شوز ترانس ميورال انفلاميشن، لسه بنقول عليه واخد الثيكنس واللايرز كلها. النون كازياتنج جرانيولوما اوف ذا كولون والريكتم، عشان افرقها عن التي بي. الثانيه كازياتنج، دي نون كازياتنج. ده تيبيكال نون كازياتنج جرانيولوما
وفول انفلتريشن للثيكنس كله ترانسميورال، والافسس ألسرز، ونيوتريشنال ديفيشنسي وجود الانيميا مع البين والتندرنس والبلادي دايريا وكل ده، والويت لوس يمشي مع ايه حاله ايه كرونز ديزيز. وات از ذا موست لايكلي دايجنوزس هنا؟ الاختيار تم على الكرونز ايه ديزيز، ودي احد ايه الصور اللي بس عشان نقولها اهو واخد التيرمينال إليوم، ولكن it can affect any part of the GIT وبره الجي اي تي كمان. وتلاقي ترانسميورال ايه افكشن واخد اللايرز ايه كلها، وعامله ايه في الميوكوزا كوبل ستون ابييرنس في الميوكوزا، ده كاركترستيك قوي اهو للكرونز ديزيز. السي مع السي بتاع كوبل ستون ايه ابييرنس ايه للميوكوزا، وممكن بيبقى فيه ابسيسيز تتكون نتيجه الانفلاميشن الرهيب اللي فيه. بتتعالج الحاجات دي بحاجات كتيره دلوقتي، الميزالامين وغيره. وهنا عوض الصوره دي صوره سمول باول اوبستراكشن في التيرمينال ايه إليوم ضيق ازاي نتيجه الكرونز ديزيز، حصل انفلاميشن وعامل ايه فايبروزس ايه في الحته ايه دهيت اللي هي التيرمينال إليوم. دي من اشهر الحاجات بتاعته، وساعات يلخبط مع اكيوت ابندسايتس لانه بيجي ايه بين في الرايت إلياك فوسا اللي هي ممكن ابندسايتس، ممكن ميزنتريك ادينايتس في الاطفال، وممكن ايه كرونز ديزيز ايه مشهور لانه ضارب ايه التيرمينال ايه إليوم ايه كده هوت من الحتت المشهور بياخدها الكرونز ايه ديزيز.